أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.